السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ عندنا هاد الغديوه اللي ديال اليوم، هاد لاطه ديال الحوت كنشرملو، كنديرو فواحد الطريقة كيجي بحال مقلي، كيجي بحال مقلي، كتحلفوا عليه بانه مقلي في الزيت، هو غير طيب غير في الطاوه في الفران. وهاديك الشرموله اللي كنشرمل فيها الحوت كنشرمل فيها حتى داك الخضار، الخيزو، القرعة، بطاطا حلوة، بطاطا عادية، اي خضار عندكم كتشرملوها مع داك الحوت. صافي، وجدت واحد شلاضه فيها الفكوس والمطيشه والباربه. من الباربه مهمة، ديما كنديرها في شلاضه، في العصير. انت عندي فقر الدم، عندي نقص في الحديد، ضروري كنبغي ندير الباربه في اي وجبة. ان شاء الله حتى les épinards تما كنديرهم في شلاضه. بسم الله، على بركة الله. غنبداو بالشرموله ديال الحوت. غندير تحميره، غنضيف الكركم، خرقوم، غنضيف واحد شوية ديال الابزار، ما كنبغيش نكثر البزار بزاف، شوية السكينجبير، غنضيف واحد شوية ديال الملح، صافي. وهنا غنضيف الزيت النباتي، شوية ديال الزيت النباتي وشوية القزبر والمعدنوس. نضيف القزبر والمعدنوس والزيت النباتي، ونخلط المكونات مزيان. وغنضيف الثومه، واحد فصوص ديال الثومه نحكهم. عفوا، راه ضفت الكمون غير ما شفت التصوير، ديك اللقطة درت الكمون ما تشداتش ليا. نخلط المكونات مزيان، غنزيد واحد نقيطه ديال الماء، ما تكثروش الماء بزاف، غنقيطه ديال الماء كافيه. عندي هنا واحد نص حامضه كانت عندي في ال congélateur، حكيت غير اللب ديالها، بغيت بلا ما نبقى نتسنى فيها تذوب ونعصرها، صافي حكيت غير داك اللب ديالها الوسطاني هو اللي ضفته. صافي، خلط المكونات مزيان حتى تخلطوا مزيان. وضفت عليهم الحوت، ضفت داك الحوت باجو، دخلت فيه داك الشرموله مزيان وخليته يتشرمل على خاطرو. مشيت للخضره اللي صايبت، قطعت الخضار اللي غتسلق نص سلقه، سلقته بحال الخيزو والبطاطا، قطعتهم دوائر ودرتهم يتسلقوا نص سلقه. بالنسبة للبطاطا حلوة والقرعه، قرعه دغيا كطيب، قطعتها شرائح رقاق، وبطاطا حلوة تي قطعتها شرائح رقاق بزاف بحال الشيبس. صافي، دوك لا داعي تسلقوا. القرعة ديك ال courgette كطيب دغيا، والبطاطا حلوة تي كطيب دغيا. صافي، هنا خديت البطاطا. سلقتها نص سلقه، بطاطا عادية ضفت لها شوية ديال واحد القريصه ديال الملح وسلقتها نص سلقه. ونخيسو تا هو سلقتو نص سلقه. ديما كنضيف واحد القريصه ديال الملح. عندي هنا القرعة، ديك ال courgette والبطاطا حلوة، درتهم شرائح رقاق بحال الشيبس، راه دغيا طابو. القرعة هي اصلا دغيا كطيب، بطاطا حلوة مع ديك الشرائح رقاق راه دغيا طابت. صافي هنا خديت واحد الطاوه اللي غتدخل الفران، دهنتها بالزيت، والجهة اللي غندير فيها الحوت هذا هو السر، رشيت عليها السميده الرقيقة. الحوت اللي بغيتيه يجي بنين ويجي فحال مقلي في الزيت، ضيفوا ليه السميده الرقيقة ملي تبغوا تدخلوه الفران، مرمدوه فيها مزيان. انا هنا غنرش ديك الجهة اللي غندير فيها الحوت، رشيتها بالفينو ووضعت داك الحوت، الكمية ديال الحوت اللي عندي، ورشيته عاوتاني من الفوق بالفينو، ورجعت قلبتهم ورشيتهم بالفينو. هاد الطريقة خديتها من واحد الاخت، من واحد القناة ديال واحد الاخت، وصافي ولات هي المعتمدة عندي، ديما كنديرها كتجي زوينة، هي اللي كتخلي داك الحوت كيجي فيه مذاق زوين بحال مقلي. ديما الحوت بغيت تدخليه الفران ويجي بحال مقلي، دهنوا الطاوه بالزيت ورشوه بالفينو مزيان. صافي هنا ملي بدات الحوت رشيته بالفينو، حطيت الخضار، حطيت القرعة في الجنب، غنضيف عليها البطاطا حلوة حتى هي. اي جنب بالكم خاوي ضيفوا الخضار باش تقدكم الطاوه. هنا اي جنب عندي خاوي. زاحمت الخضر مع بعضياتها، راح هما شرائح رقاق راه دغيا يطيبوا، واخا يتزاحموا مع بعضياتهم. صافي والجنب الاخر درت فيه البطاطا العادية اللي سلقتها نص سلقه هي والخيزو. صافي هنا حطيت في داك الجنب الاخر، حطيت البطاطا العادية، واحد الجنيب بقى خاوي جيت الحوت حطيت فيه الخيزو. هاد اللاطه راه كتجي رائعة، كيجي ديك الخضر كتجي مقرمله، الحوت كيجي بحال مقلي في الزيت. صافي من هنا غنمشي للشلاضه، غنقطع الطماطم، مطيشه كتبغي هنا انا كنبغيها بالقشور ديالها، مفيدة بالقشور ديالها. حكيت الباربه، قطعت الفقوس، صافي وضفت لهم شوية الابزار وشوية الملح، اللي بغى يضيف الخل يضيفو، حتى بالخل كيجي الشلاضه كتجي زوينة بالخل. انا هنا ضفت غير شوية البزار وشوية الملح. انا بالنسبة لك قلت لكم كندير الباربه في الشلاضه في العصير، حيت الباربه مهمة بالنسبة لي. انا عندي نقص في الحديد، كندير شلاضه حتى les épinards، نديرهم مع البيض، اي حاجة فيها الحديد كندخلها في الشلاضه. بالنسبة للروز كنبغي نطيبو حتى هو كنضيف معاه العدس، ما كنبغيش العدس بوحدو، كنخلطو مع الروز كيجي زوين مع الروز. ان شاء الله نشاركوه معكم مرة اخرى. من بعد غنمشي ندير عصير ديال الباربه، راه فيه تشاركته معكم، درت فيه ليمونه وحده، جوج خيزوات وجوج باربات. هاهي اللاطه ديال الحوت ديالي خرجت زوينة ومحمره، الخضر مقرمله، جا الغداء جا رائع.